تخيل معايا المشهد ده. انت في سنة 1980، أمريكا هي القوة العظمى اللي بتتحكم في نص الكوكب. أسطولها بيسد عين الشمس، ومخابراتها بتعرف دبة النملة في أي قارة. وفجأة وفي عز جبروتها ده، الكوكب كله يصحى على مشهد من رابع المستحيلات. دبلوماسيين أمريكان متغميين متكتفين من إيديهم، وبيتم استعراضهم في الشوارع كأنهم أسرى حرب، والبيت الأبيض واقف يتفرج ومشلول تماماً ومش عارف يعمل أي حاجة. النهاردة إحنا هنفتح ملف من أغمق وأسرى ملفات المخابرات في القرن العشرين، ملف عملية مخلع النسر. الليلة اللي أمريكا قررت تبعت فيها سوبرمان عشان ينقذ كرامتها المهدورة، بس صحراء طهران كان ليها رأي تاني خالص، وقررت تبلع التكنولوجيا الأمريكية وتفها عبارة عن خردة وجثث متفحمة. هات كوباية القهوة المظبوطة بتاعتك واقفل نور الأوضة وركز معايا، عشان الخساير النهاردة مش بس في الأرواح، الخساير في الكبرياء. عشان تفهم حجم القهرة اللي كانت عايشاها أمريكا، لازم نرجع بالزمن ليوم 4 نوفمبر 1979. الشارع في طهران كان بيغلي. الشاه اللي هو حليف أمريكا الأول هرب من البلد، والثورة الإسلامية مسكت الحكم. وفي وسط الفوضى دي، الآلاف من الطلبة الإيرانيين الغضبانين اتجمعوا حوالين السفارة الأمريكية، وفجأة كسروا البوابات الحديد واقتحموا المبنى اللي بيعتبر أرض أمريكية ومحصن أكتر من بنوك الذهب. النتيجة كانت صدمة شلت العالم، احتجاز 52 دبلوماسي وموظف أمريكي كرهائن. دي ما كانتش مجرد عملية خطف وتفاوض عادية، دي كانت حفلة تعذيب نفسي وحرب إعلامية بتتلعب بعبقرية ضد واشنطن. الإيرانيين كانوا بيتعمدوا يطلعوا الرهائن دول قدام كاميرات وكالات الأنباء العالمية وهم متغميين بعصابات على عينيهم، متكتفين وبيزقوهم في الشوارع وسط هتافات الموت لأمريكا. تخيل إن المواطن الأمريكي اللي متعود يحس إنه سيد العالم قاعد في بيته بيتفرج على الأخبار وشايف سفارته بتتحرق وأولاد بلده بيتهانوا بالطريقة دي. جوه المكتب الأبيض، الرئيس الأمريكي جيمي كارتر كان بيعيش أسوأ أيام حياته. كارتر ما كانش رئيس بتاع حروب، كان راجل بتاع سلام ومفاوضات، فحاول يحل الكارثة دي بكل الطرق الدبلوماسية الممكنة. في الأول جمد أرصدة إيران في البنوك الأمريكية حوالي 8 ملايين دولار، وبعدين قطع العلاقات الدبلوماسية وراح يشتكي لمجلس الأمن وبعت وسطاء من كل دول العالم. بس القيادة في إيران كانت بتستفزه أكتر، لدرجة إن آية الله الخميني طلع وقال جملته الشهيرة اللي وجعت أمريكا في مقتل: أمريكا لا تستطيع أن تفعل أي شيء ضدنا. البنتاجون اتقلب خلية نحل. جنرالات الجيش والمخابرات قعدوا مع بعض وبدأوا يرسموا خطة عشان ينفذوا طلب الرئيس. بس المشكلة إن طهران دي مش مدينة على الحدود، دي عاصمة في قلب دولة مساحتها شاسعة ومتحصنة برادارات ودفاعات جوية وملايين من الحرس الثوري في الشوارع. يعني عملية الإنقاذ دي كانت حرفياً بتعادل مهمة مستحيلة من بتوع توم كروز، بس على أرض الواقع. عشان المهمة دي تنجح، أمريكا جابت الخلاصة بتاعتها، أقوى وأشرس فرقة عمليات خاصة في تاريخها، وهي فرقة الدلتا فورس بقيادة الكولونيل الأسطوري تشارلي بيكويث. دول مش مجرد عساكر، دول ماكينات قتل متضغبة على حرب الشوارع وإنقاذ الرهائن في أسوأ الظروف. الخطة بقى كانت معقدة لدرجة إنها تلحس الدماغ ومقسومة على مراحل كأنك بتلعب شطرنج في الضلمة. المرحلة الأولى التسلل. 8 طيارات هليكوبتر كاسحة للألغام من طراز RH-53D سي ستاليون هتطير من حاملة الطائرات نيميتس اللي واقفة في بحر العرب. الطيارات دي مطلوب منها تطير لمسافة أكتر من 1000 كيلومتر في قلب إيران، بس إزاي من غير ما تتكشف؟ الخطة كانت إنهم يطيروا على ارتفاع واطي جدا، حرفياً بيمسحوا الأرض عشان يغطسوا تحت موجات الرادارات الإيرانية. المرحلة الثانية اللقاء في الجحيم. في نفس الوقت في طيارات شحن عملاقة C-130 هتطير من قاعدة في سلطنة عمان، شايلة رجالة الدلتا فورس وأطنان من البنزين. كل الطيارات دي، الهليكوبتر والشحن، هيلتقوا في نقطة وهمية وسط الصحراء الإيرانية المهجورة، نقطة سموها الكودي ديزرت 1. هناك الهليكوبتر تفول بنزين من طيارات الشحن في نص الليل، وبعدين يستخبوا في الصحراء طول النهار عشان محدش يشوفهم. المرحلة الثالثة الاقتحام. الليلة اللي بعدها رجالة الدلتا فورس هيركبوا الهليكوبتر ويقربوا من أطراف طهران، وهنا بيجي دور CIA المخابرات المركزية. CIA كانت زرع عملاء ليها جوه طهران اشتروا عربيات نقل بضاعة كبيرة عشان التمويه.
رجالة الدلتا هينزلوا من الطيارات يركبوا العربيات النقل دي ويدخلوا قلب العاصمة كأنهم تجار عاديين لحد ما يوصلوا لبوابات السفارة. المرحلة الرابعة: الدم والهروب. الاقتحام بالديناميت والغاز، تصفية أي حارس إيراني جوه المبنى، تحرير ال 52 رهينة والهروب بيهم لملعب كرة قدم قريب من السفارة. في اللحظة دي طيارات الهليكوبتر تنزل في الملعب تشيل الرهائن والقوات وتطير بيهم لطيارات الشحن اللي هتهربهم بره البلد. يوم 24 أبريل 1980 دقت ساعة الصفر. شمس بحر العرب غابت والدنيا ضلمت، وده كان الوقت المثالي عشان مخلب النسر يبدأ يشتغل. 8 طيارات هليكوبتر ضخمة طارت من حاملة الطائرات نيمتس، وفي نفس الوقت طيارات الشحن والوقود طارت من قواعد سرية في عمان. كل حاجة كانت ماشية زي الساعة السويسرية، والطيارين كانوا حاطين صوابعهم على زناد النصر، وكلهم ثقة إنها ساعات وهيبقوا أبطال قوميين. الطيارات كانت ماشية على ارتفاع واطي جدا، حرفياً بتمسح رمل الصحراء عشان الرادارات الإيرانية ما تلمحهاش. بس وهم في قلب صحراء إيران المهجورة على بعد مئات الكيلومترات من أي عمران، حصلت الكارثة اللي مفيش أي قمر صناعي أو خبير أرصاد أمريكي قدر يتنبأ بيها. فجأة ومن غير أي مقدمات الجو اتقلب، حيطة ضخمة من التراب والرمل الناعم جدا طلعت لهم من العدم. ظاهرة جوية مرعبة بيسموها في المنطقة هناك هبوب. العاصفة دي ما كانتش مجرد شوية هوا بتراب، دي كانت زي دوامة من الرمل بتسد فتحات التهوية وبتعمل إزاز، لدرجة إن الطيارين بقوا مش شايفين كشافات الطيارات اللي طايرة جنبهم، ولا حتى شايفين الأرض اللي تحتهم. التكنولوجيا الأمريكية اللي متكلفة مليارات الدولارات وقفت عاجزة تماماً قدام غضب الطبيعة. الرمل بدأ يدخل في المواتير والأجهزة الحساسة، وهنا بدأ مسلسل الانهيار المرعب. الضحية الأولى طيارة هليكوبتر رقم 6، جالها إنذار بإن شفرات المروحة الرئيسية ممكن تتكسر من قوة العاصفة. الطيار ما قدرش يجازف واضطر يهبط هبوط اضطراري في نص الصحراء ويسيب الطيارة ويركب مع زمايله. كده بقوا 7 طيارات. الضحية التانية طيارة تانية رقم 5 دخلت في قلب العاصفة، أجهزة الملاحة اتعمت تماماً، الجيروسكوب باظ، والطيار حس إنه بيلف في دوامة ومش عارف فوق من تحت، فقرر يلف ويرجع للحاملة الطائرات عشان ما يموتش. كده بقوا 6 طيارات. باقي الطيارات كانت بتعافر في الجحيم ده، ووصلوا أخيراً لنقطة التجمع ديزرت 1 متأخرين عن ميعادهم وأعصابهم منهارة. بس الصدمة الكبيرة كانت مستنياهم هناك على الأرض. طيارة من ال6 اللي وصلوا رقم 2 اكتشفوا إن عندها تسريب هيدروليكي ضخم جدا بسبب التراب، ومستحيل تقدر تطير وتكمل المهمة. القاعدة الذهبية للمهمة اللي البنتاجون حطها كانت واضحة وصريحة: عشان عملية الاقتحام تنجح ونقدر نشيل كل الرهاين والقوات، لازم على الأقل 6 طيارات هليكوبتر يكونوا جاهزين للطيران. العدد السليم والقادر يطير دلوقتي في نقطة ديزرت 1 بقى 5 طيارات بس. الخبر نزل زي الصاعقة على الكولونيل تشارلي بيكويث قائد فرقة الدلتا. الراجل اللي قضى حياته في الحروب لقى نفسه بيواجه هزيمة من غير ما يشوف وش عدو واحد، مجرد رمل وهوا هو اللي هزمه. مسك اللاسلكي المشفر وبلغ البيت الأبيض بالكارثة. في واشنطن الرئيس جيمي كارتر كان قاعد مستني خبر النصر، لقى التقرير بيقوله العدد غير كافي والعملية مستحيل تكمل. في اللحظة دي كارتر غمض عينه بكسرة نفس وبلع ريقه بصعوبة، وصدر الأمر اللي كان بمثابة رصاصة في قلب الكرامة الأمريكية: المهمة اتلغت، الغوا كل حاجة وانسحبوا فوراً وبأسرع وقت. بس اللي كارتر ما كانش يعرفه إن أمر الإلغاء ده ما كانش نهاية الكابوس، ده كان مجرد البرومو للكارثة الحقيقية والمجزرة اللي هتحصل وهم بيحاولوا يهربوا. الأمر بالإلغاء نزل على العساكر في نقطة ديزرت 1 زي جردل مية تلج. بعد شهور من التدريب الأسطوري وحلم إنهم يرجعوا أمريكا أبطال قوميين، فجأة بقوا مطالبين يلموا حاجتهم ويهربوا في الضلمة زي الحرامية قبل ما النهار يطلع وإيران تكتشف إن في غزو أجنبي على أرضها. الوضع على الأرض كان عبارة عن كابوس حقيقي. تخيل معايا المشهد: ضلمة كحل، عاصفة التراب لسه شغالة بتعمل عيون، أصوات مواتير الطيارات الضخمة بتصم الودان، والطيارين والجنود أعصابهم مشدودة لدرجة الانفجار ومجهدين جدا.
عشان يقدروا ينسحبوا ويرجعوا كان لازم طيارات الهليكوبتر تفول بنزين من طيارات الشحن العملاقة C-130. وهنا جت اللحظة اللي غيرت مجرى التاريخ وكتبت النهاية الدموية للعملية. طيار هليكوبتر كان بيحاول يرفع طيارته ويتحرك مسافة صغيرة جدا عشان يوسع مكان لطيارة تانية تفول. الطيار كان مرهق جدا وقرر يقلع نظارة الرؤية الليلية لأن التراب الكثيف كان بيعكس النور في النظارة وبيعميه أكتر، فكان بيعتمد على عينه المجردة وتوجيهات عسكري على الأرض. وفي لحظة فقدان توازن ووسط سحابة رمل كثيفة جدا خلت الرؤية صفر، بوم! شفرات مروحة الهليكوبتر خبطت بمنتهى العنف في جناح طيارة الشحن. المصيبة إن طيارة الشحن دي ما كانتش فاضية، دي كانت مليانة بآلاف الجالونات من وقود الطيران وجواها العشرات من جنود الكوماندوز. في كسر من الثانية حصل انفجار مهول، كرة نار ضخمة أضاءت سما صحراء طهران كأن الشمس طلعت في نص الليل. النيران مسكت في الطيارتين فوراً، والذخيرة والصواريخ اللي جوه الطيارات بدأت تفرقع في كل حتة وتطير زي الشظايا المميتة وتضرب في الرمل. الصدمة شلت كل القوات اللي واقفة على الأرض. المشهد كان مرعب، صراخات الجنود جوه النار، والحرارة كانت عالية جدا لدرجة إن محدش قدر حتى يقرب خطوة عشان ينقذهم. 8 جنود أمريكيين من النخدة صفوة الجيش اتفحموا جوه النيران في ثواني. الصبح طلع يوم 25 إبريل 1980 وشمس طهران نورت على مشهد محدش في العالم كان يتخيله حتى في أسوأ كوابيسه. التلفزيون الإيراني قطع الإرسال وبدأ يبث لقطات حية من صحراء ديزرت 1. الكاميرات كانت بتتحرك ببطء على حطام الطيارات الأمريكية المتفحمة، والجنود الإيرانيين واقفين بيتصوروا جنب جثث الكوماندوز الأمريكان وبيعرضوا الوثائق السرية والأسلحة اللي الدلتا فورس سابتها وهربت. المشهد ده كان بمثابة زلزال ضرب الكوكب كله. الإمبراطورية الأمريكية اللي بتهز العالم بأسطولها طلعت نمر من ورق قدام كاميرات التلفزيون. آية الله الخميني طلع في الراديو الإيراني وقال جملته اللي خلدها التاريخ: أمريكا أرسلت طائراتها لقتل ثورتنا، ولكن جنود الله الرمال الصحراء أسقطوهم. الإيرانيين اعتبروا العاصفة دي معجزة إلهية نزلت مخصوص عشان تكسر كبرياء واشنطن. في الناحية التانية من العالم وتحديداً في واشنطن، الرئيس جيمي كارتر كان بيعيش أسوأ لحظة ممكن يعيشها أي رئيس أمريكي. طلع على شاشات التلفزيون وشه مخطوف، عينيه دبلانة وصوته بيترعش. كارتر بشجاعة اليأس أعلن مسؤوليته الكاملة عن فشل العملية وموت الجنود، وقال إن القرار كان قراره لوحده. بس الاعتراف ده ما كانش كفاية عشان يمتص غضب الشارع الأمريكي اللي حس بالعار. الناس حست إن جيشها اتفضح وإن رئيسهم ضعيف ومش قادر يحمي كرامة البلد. الحادثة دي كانت حرفياً المسمار الأخير في نعش كارتر السياسي. شعبيته انهارت في الأرض، وفي الانتخابات الرئاسية اللي اتعملت بعدها بشهور خسر بخسارة مهينة جداً قدام منافسه رونالد ريغان اللي كان بيلعب على وتر إعادة الهيبة لأمريكا. بس استنى، القصة ما خلصتش هنا. القدر لسه مخبي تويست أخير أقسى من كل اللي فات. الإيرانيين كانوا عارفين إن نقطة ضعف كارتر هي الرهائن، فقرروا يعذبوه سياسياً ونفسياً لآخر نفس. رغم إنهم وافقوا على إفراج الرهائن بعد مفاوضات طويلة برعاية الجزائر، إلا إنهم رفضوا يخرجوهم طول ما كارتر لسه قاعد على الكرسي. فضلوا مأخرين طيارة الرهائن لحد إمتى؟ يوم 1 مارس 1811 القاهرة صحيت على كابوس شليح، شلال دم حقيقي نازل من بوابة القلعة ومغرق البيوت تحت. فوق في الممر الضيق كان فيه 470 جثة متكومة لابسة حرير وألماظ ومتقطعة بالرصاص. دي ما كانتش خناقة، دي كانت أقذر عزومة في التاريخ. محمد علي باشا قرر ينهي حكم 600 سنة للمماليك في فنجان شاي واحد. استعد عشان اللي جاي كله دم وخيانة. عشان تفهم ليه العقلية الداهية بتاعت محمد علي وصلت لمرحلة إنه يعمل مجزرة بالبشاعة دي، لازم أدخلك جوه الكواليس وتشوف الصورة من قريب. المماليك في الوقت ده ما كانوش مجرد حزب سياسي معارض أو شوية ناس طمعانين في السلطة، دول كانوا الدولة العميقة اللي متجزرة في كل شبر في مصر بقالها أكتر من 600 سنة. المماليك كانوا عبارة عن مافيا مسلحة،
عايشين في قصور فخمة في الأزبكية، لابسين حرير مقصب بالذهب، راكبين خيول تمنها ميزانية دولة، ومسيطرين على كل حاجة. بياخدوا الضرايب من الفلاحين بالكرباج، متحكمين في التجارة، والأهم من ده كله كانوا شايفين نفسهم أسياد البلد، وإن الشعب ده مجرد عبيد بيخدموهم. مفيش والي عثماني كان بيتبعت يمسك مصر إلا وبيكسروا عينه، ولو فكر يرفع راسه كانوا بكل بساطة بيطيروا رقبته أو يطردوه بفضيحة. لحد ما ظهر في المشهد ضابط ألباني عينه مليانة ذكاء وطموح ملوش حدود، محمد علي باشا. الراجل ده بعبقرية سياسية قدر يركب موجة غضب المصريين وشيوخ الأزهر، ويجبر السلطان العثماني إنه يختم على قرار تعيينه والي على مصر. بس بمجرد ما محمد علي قعد على كرسي الحكم في القلعة، اكتشف الحقيقة المرة. هو بيحكم القلعة بس، لكن مصر كلها تحت إيد المماليك. المماليك كانوا بيبصوا لمحمد علي باحتقار شديد، في نظرهم هو مجرد عسكري مرتزق حظه حلو وسرق الكرسي بتاعهم. وبدأوا يوروه النجوم في عز الظهر، يقطعوا طرق التجارة في الصعيد، يسرقوا قوافل القمح عشان يجوعوا القاهرة ويقلبوا الشعب عليه، وعملوا أكتر من محاولة لاغتياله. محمد علي كان بينام وعينه مفتوحة، حرفياً قاعد على كف عفريت، وعارف إن طموحه في بناء إمبراطورية هيتدفن في تراب مصر لو المماليك دول فضلوا يتنفسوا. المعادلة بقت صفرية، يا إما هم يبقوا تحت الأرض يا إما هو اللي يطير. وفي عز الخنقة وحالة البارانويا دي، الباب بيخبط وتدخله رسالة قلبت الموازين كلها. فرمان مستعجل من السلطان العثماني في الأستانة بيقول له بحسم: جهز جيشك فوراً وابعته بقيادة ابنك طوسون عشان يحارب ويقضي على الحركة الوهابية في شبه الجزيرة العربية. الرسالة دي بالنسبة لمحمد علي كانت بمثابة حبل المشنقة اللي بيتلف حوالين رقبته. السلطان حطه في كماشة قاتلة، لو رفض ينفذ الأمر السلطان هيعتبره متمرد وخاين، وهيبعت له جيش جرار يعزله ويعدمه. ولو نفذ الأمر وبعت جيشه الأرناؤوط بره مصر، ظهره هيبقى مكشوف تماماً. والمماليك اللي مستنيين اللحظة دي بفارغ الصبر في خلال 24 ساعة هينقضوا على القاهرة، يحتلوا القلعة ويطيروا رقبته ويعلقوها على باب زويلة كالعادة. محمد علي لقى نفسه محصور في زاوية مفيهاش أي مخرج. فكرة إنه يحارب المماليك في شوارع القاهرة فكرة غبية، لأنها هتقلب بحرب أهلية وتدمر العاصمة وتخسروا جنوده اللي محتاجهم للسفر. كان لازم يفكر بره الصندوق، كان محتاج خطة شيطانية تخلصوا من قيادات المماليك كلهم، أو حوالي 470 قائد في ضربة واحدة في مكان واحد، ومن غير ما يخسر عسكري واحد من جيشه. فضل محمد علي يلف في أوضته في القلعة ليالي طويلة، لحد ما فجأة عينه لمعت ببريق المكر وابتسم ابتسامة خبيثة. الخطة اكتملت في دماغه: بما إني ما أقدرش أعرف لهم، أنا هجيبهم لحد عندي برجليهم وهخليهم هم اللي يطلبوا يدخلوا المصيدة. وهنا بدأت تجهيزات أدمى وأقذر عزومة في تاريخ البشرية. محمد علي باشا الثعلب اللي ما بيعملش خطوة غير وهو حاسبها 1000 مرة، قرر يقلب السحر على الساحر. الرسالة اللي جات له من السلطان العثماني عشان يبعت الجيش، بدل ما تكون حبل مشنقة، قرر يحولها للطعم المثالي اللي هيصطاد بيه كل زعماء المماليك في شبكة واحدة. الخطة كانت قايمة على اللعب على أكبر نقطة ضعف عند المماليك: الغرور والكبرياء. محمد علي بعت رسائل ود ومحبة لكل أمراء وقادة المماليك في كل أنحاء مصر، حوالي 470 قائد وزعيم. الدعوة كانت بتقول بمنتهى الرقي: بمناسبة تنفيذ أمر السلطان، أنا عامل احتفال عظيم يوم 1 مارس 1811 في القلعة، عشان ابني طوسون باشا هيلبس خلعة القيادة ويستلم راية الجيش. ودي مناسبة ما تكملش من غير حضوركم، انتوا كبارات البلد، ولازم نتجمع نصفي النفوس ونحتفل كلنا مع بعض وتاكلوا من زادي. المماليك في البداية كان عندهم شك: محمد علي بيعزمنا احنا؟ الراجل اللي حاولنا نقتله كذا مرة، أكيد في حاجة غلط. بس هنا الغرور اتدخل وعماهم تماما. قعدوا مع بعض وقالوا: محمد علي جاب ورا، هو عارف انه هيبعت جيشه بره مصر، وعارف انه من غيرنا مش هيعرف يحمي كرسيه، فهو بيعمل العزومة دي عشان يخطب ودنا ويعلن خضوعه لينا رسمي قدام الناس. المماليك شافوا ان دي فرصتهم الذهبية عشان يستعرضوا قوتهم وعظمتهم في قلب مقر حكمه، ويثبتوا للكل مين اللي بيحكم مصر بجد. فقرروا يروحوا، بس مش أي مرواح، دول قرروا يروحوا في أبهى وأغلى صورة ممكن تتخيلها. يوم 1 مارس 1811 شمس القاهرة طلعت على مشهد مالوش مثيل.
470 قائد مملوكي صفوة الصفوة ماشيين في شوارع القاهرة في موكب يهز الأرض، لابسين أفخم العبايات الحرير المقصبة بخيوط الذهب والفضة، عمائمتهم مرصعة بالألماس والأحجار الكريمة، راكبين أغلى وأنقى الخيول العربية الأصيلة اللي متزينة سروجها بالذهب. كانوا رايحين يستعرضوا مش رايحين يحتفلوا. كل مملوكي كان شايل أسلحته المطعمة بالعاج كنوع من الزينة والمنظرة، وما كانش في دماغ أي واحد فيهم ذرة شك إن دي آخر مرة هيشوفوا فيها نور الشمس. بوابات القلعة اتفتحت على مصراعيها تستقبل ضيوف الشرف. دخلوا بفرسانهم وخيولهم لساحة القلعة، وهناك كان مستنيهم محمد علي باشا بشحمه ولحمه. استقبلهم بابتسامة عريضة جدا، وش بيضحك وكلام كله ترحيب وتفخيم. نورتوا القلعة يا كبارات مصر. دخلهم قاعة الاستقبال الكبرى، وبدأ الفدم يوزعوا عليهم الشربات والحلويات والقهوة العربي. بعد ما شربوا القهوة وضحكوا وحسوا إنهم ملوك الليلة، محمد علي وقف وابتسم وقال لهم: يلا بينا يا كبارات مصر، الموكب جاهز عشان ننزل من القلعة في موكب مهيب ونستعرض الجيش. محمد علي كان راسم ترتيب الموكب لاب بعبقرية شيطانية، ترتيب هندسي ما يخطرش على بال إبليس نفسه. خلى قوات من الجيش العثماني يمشوا في أول الصف، وراهم فرقة من الانكشارية، وبعدين في النص الحشو 470 قائد مملوكي بخيولهم وزينتهم، وفي الآخر خالص في ديل الموكب حط فرقة الأرناؤوط، ودول حرسوا الألباني الخاص أشرس جنوده واللي واخدين أوامر المذبحة السرية. الموكب بدأ يتحرك ونازل من فوق من قلب القلعة في اتجاه مخرج محدد اسمه باب العزب. عشان تعيش الرعب صح لازم تتخيل هندسة طريق باب العزب ده عاملة ازاي. ده مش شارع عادي، ده ممر منحدر لتحت، يعني نازلين بميل، محفور في قلب الصخر، ضيق جدا لدرجة ان الخيول ماشية تخبط في بعض، وعلى اليمين والشمال أسوار حجرية شاهقة الارتفاع ملسة ومستحيل أي بشر يتسلقها. يعني حرفيا انت بتدخل جوه خندق ملوش غير دخلة وخارجة واحدة. المماليك ماشيين جوه الممر الضيق ده، صوت حوافر الخيل بيرن في المكان الصخري، والسيوف بتاعتهم بتخبط في بعضها، وهم لسه رافعين راسهم لفوق بغرور، ومش في دماغهم أي حاجة غير إنهم طالعين يستعرضوا قوتهم قدام عوام الشعب في الشوارع اللي بره القلعة. وأول ما القوات اللي في أول الموكب اللي هم العثمانيين والانكشارية عدوا وخرجوا بره بوابة باب العزب بالكامل، فجأة ومن غير أي إنذار صدر الأمر. البوابات الخشبية الضخمة جدا المصفحة بمسامير حديد اتهبدت واتقفلت بكل قوة. صوت قفلة الباب والمزاليد الحديد وهي بتترد عملت صدى مرعب هز جدران الممر الصخري. المماليك اللي في الأول وقفوا مخضوضين، الخيول بتاعتهم بدأت تتوتر وتصهل من الخضة. القادة اللي ورا حاولوا يلفوا بخيولهم عشان يرجعوا لساحة القلعة تاني يشوفوا إيه اللي سد الطريق، فلقوا إن الجنود الأرناؤوط اللي كانوا ماشيين في آخر الموكب فجأة وقفوا، سدوا طريق الرجوع تماما ووجهوا بنادقهم لتحت. في كسر من الثانية الصمت الرهيب نزل على المكان. الابتسامات اللي كانت مرسومة على وشوش المماليك من دقايق وهي بتشرب القهوة اختفت وتحولت لرعب خام. بصوا للباب الحديد المقفول قدامهم، وبصوا للطريق الرجوع المسدود بالبنادق وراهم، وبعدين رفعوا عينيهم لفوق للأسوار الصخرية العالية اللي محوطاهم من كل ناحية، وهنا الدم نشف في عروقهم. أدركوا الكارثة، أدركوا إن العزومة والابتسامة والقهوة كله كان حتة جبنة في مصيدة. أدركوا إنهم متسابوش في ممر، دول اتحشروا حيين جوه تابوت صخري، وإن محمد علي قفل عليهم باب الجحيم بإيديه ومفيش مخرج. لحظة الصمت والرعب اللي عاشها المماليك وهم بيبصوا للباب المقفول ما كملتش ثواني. قبل ما أي قائد مملوكي يلحق يمد إيده يسحب سيفه من الجراب، صدرت إشارة الموت من جنود الأرناؤوط. فجأة ومن فوق الأسوار الصخرية العالية جدا اللي محوطة الممر من اليمين والشمال ظهرت فوات البنادق. حرس محمد علي كانوا متمركزين فوق الأسوار زي القناصة، بيبصوا لتحت على 470 قائد مملوكي كأنهم فيران تجارب محبوسين في علبة مقفولة ومفيش أي مكان يستخبوا فيه. وفجأة الجحيم اتفتح، وابل من الرصاص بدأ ينزل زي المطر من كل اتجاه. صوت البارود وهو بيضرب في الأماكن الصخرية المقفولة كان بيعمل صدى بيصم الودان. الرصاصة الأولى لما انضربت المكان اتحول لمفرمة لحم حقيقية. الخيول العربية الأصيلة اللي متعودة على ساحات الحروب المفتوحة اتجننت من صوت الرصاص المحصور في الممر الضيق. الخيل بدأت ترفس وتصهل بهستيريا وتخبط في بعضها وتوقع الفرسان من على ظهورهم.
المماليك اللي كانوا من دقايق ماشيين بغرور وبيرعبوا مصر كلها بقوا بيقعوا تحت حوافر خيولهم، واللي بينجو من دهس الخيل كانت رصاصة الأرناؤوط بتصطاده من فوق وتفجر دماغه. تخيل معايا المشهد المرعب، أعظم فرسان في الشرق معاهم سيوف من دمشق وخناجر مطعمة بالذهب، بس سلاحهم ده كله ملهوش أي 30 لازمة. هيعملوا إيه بالسيف والبنادق بتضرب عليهم من ارتفاع 15 متر؟ المماليك بقوا بيجروا بهستيريا في الممر الضيق، بيحاولوا يستخبوا ورا جثث زمايلهم أو ورا الخيول اللي ماتت. في منهم اللي من كتر الرعب واليأس حاولوا يتسلقوا الأسوار الحجرية الملساء بضوافرهم، فكانوا بيبقوا صيد سهل جدا للجنود اللي فوق، يضربوهم بالرصاص فيقعوا على الأرض جثث هامدة. العبايات الحرير الفاخر اتمزقت، والعمامات المرصعة بالألماظ اتداست تحت الجزم وحوافر الخيل، والذهب اختلط بالطين والبارود. الرصاص ما كانش بيفرق بين قائد كبير ولا شاب صغير. تعليمات محمد علي كانت واضحة، مفيش مخلوق لابس لبس المماليك يخرج من الممر ده بيتنفس. المذبحة دي ما خلصتش في دقايق، دي استمرت لساعات. الجنود كانوا بيضربوا نار ويعمروا بنادقهم ويضربوا تاني لحد ما حرفيا ما بقاش فيه حاجة بتتحرك تحتهم غير الدخان. ومن كتر كمية الجثث والدم اللي اتصفى من 470 بني آدم ومئات الخيول وطبيعة الممر المنحدرة، الدم اتجمع وعمل شلال أحمر لزج ومرعب بدأ يسرب من تحت بوابات باب العزب الخشبية المقفولة وينزل لشوارع وميادين القاهرة اللي بره. عوام الشعب اللي كانوا واقفين بره مستنين الموكب يطلع عشان يتفرجوا عليه لقوا الدم طافح عليهم من تحت الباب، فعرفوا ان اللي جوه ده مش احتفال، دي مسلخ بشري بيعلن نهاية عسق كامل. وسط ريحة الموت الكتمة وصوت الأنين اللي طالع من بين الجثث في الممر، كان في قائد مملوكي واحد بس قدر يكسر قاعدة الموت للجميع. الراجل ده هو أمين بيك. الأسطورة بتقول إن أمين بيك كان متأخر في الطابور أو في مؤخرة الموكب، ولما شاف الجحيم فتح أبوابه والرصاص بيحصد زمايله، بص حواليه لقى الباب مقفول من قدام وبنادق الأرناؤوط سد طريق الرجوع من ورا. أدرك إن مفيش أي مخرج بشري من التابوت ده، فقرر ياخد قرار انتحاري ومجنون في تسر من الثانية، لأن الموت كده كده داي. سحب لجام حصانه بعنف وضربه بالكرباج بكل عزم ما فيه، ووجهه ناحية نقطة في سور القلعة بتبص على ميدان الرملية الهاوية من بره. وبصرخة رعب ويأس نط بالحصان في الهواء من فوق السور العالي. الجاذبية سحبت الحصان لتحت عشان يرتطم بالصخر ويتهشم ويموت في ساعتها، بس أمين بيك بفضل لياقته أو معجزة إلهية قدر يفك رجله من الركاب وينط من على ظهر الحصان قبل لحظة الارتطام بالأرض. خد خبطة قوية بس قام ونفض التراب والدم وخدها جري واختفى في دروب القاهرة، ومنها هرب على الشام ومرجعش مصر تاني أبدا. وبالمناسبة، رغم ان بعض المؤرخين بيقولوا ان أمين بيك ما كانش حاضر العزومة من الأساس وانه هرب قبلها، إلا ان مشهد القفزة بالحصان ده طبع في ذاكرة المصريين وبقى هو الأيقونة اللي بتلخص رعب اليوم ده. نرجع بقى لصاحب العزومة. في الوقت اللي الممر كان بيعوم في بركة دم، محمد علي باشا كان قاعد جوه قاعة العرش بتاعته. يقال ان الباشا رغم جبروته كانت أعصابه مشدودة جدا لدرجة ان طبيبه الخاص جاب له كوباية مية عشان يهديه، وكان سامع أصوات الرصاص والصريخ اللي بيهز جدران القلعة، لحد ما الباب خبط ودخل عليه قائد حرس الأرناؤوط، وطى راسه في الأرض وقال له جملة واحدة: الأمر قضي يا أفندينا، المماليك بقوا من الماضي. محمد علي قام ومشي بخطوات بطيئة ناحية الشرفة وبص لتحت، شاف جثث 470 قائد مملوكي اللي كانوا مكدرين عيشته ومنعين عنه النوم، متكومين فوق بعض زي الحطب. في اللحظة دي محمد علي خد نفس عميق جدا وابتسم ابتسامة هادية كلها انتصار. عرف ان الليلة دي رغم دمويتها وبشاعتها اللي ملهاش وصف، هي الليلة اللي اتكتبت فيها شهادة ميلاد مصر الحديثة. عقبة المماليك اللي جثمت على صدر البلد 600 سنة انتهت للأبد، والكرسي بقى بتاعه لوحده عشان يبدأ يبني إمبراطورية قوية هتزلزل الشرق الأوسط كله بعدين. مذبحة القلعة ما كانتش مجرد حادثة اغتيال، دي كانت عملية جراحية دموية استأصل فيها محمد علي الورم المماليك من جسم مصر عشان يقدر يبني دولة حديثة وجيش قوي. بس في نفس الوقت كانت جريمة غدر بشعة بضيوف عزل شربوا معاه القهوة وائتمنوه على أرواحهم. الخلاف على اليوم ده هيفضل موجود لحد نهاية التاريخ، وهنا بيجي دورك انت عشان تقول لي رأيك. هل بتشوف ان محمد علي كان معذور وكان لازم يعمل المذبحة دي عشان ينقذ مصر من فوضى المماليك ويبني دولة قوية، ولا بتشوف انه ديكتاتور سفاح غدر بضيوفه بطريقة ما تتغفرش مهما كانت مبرراته السياسية؟
هستنى رأيك تحت في الكومنتات وهنتناقش فيها كلها. لو عجبك الفيديو ودخلت جوه القلعة وشميت البارود، ما تنساش تخبط اللايك المتين وتعمل اشتراك أو سبسكرايب، عشان لسه ملفات التاريخ المظلم مليانة حكايات هتسهرك وتلحس دماغك. أشوفكوا في حكاية جديدة. سلام. عزيزي المشاهد، سيبك من شكلك وانت لسه صاحي من النوم وتعال بص على المومياء الصارخة دي عشان تعرف ان ربنا نجاك وان في ناس يومها كان اسود من قرن الخروب. العلماء لما بصوا على وش الراجل ده قالوا اكيد شاف عفريت قبل ما يموت، بس لما دخلوا المعمل وشغلوا أجهزة الأشعة المقطعية CT سكان واشتغلوا شغل CSI اكتشفوا ان العفريت الحقيقي كان البشر اللي عملوا فيه كده. عشان تفهم الكارثة لازم الأول تفهم يعني إيه تحنيط عند الفراعنة. المحنط المصري القديم ده كان أستاذ دكتور في شغلانته، عنده بروتوكول صارم ما بيخرش المية. نفتح الجنب، نطلع الأحشاء عشان الجثة ما تعفنش، نشد المخ من المناخير بالخطاف، وبعدين نغرق الجثة في ملح النطرون 70 يوم عشان تنشف وتبقى موميا تعيش للأبد. وفي الآخر نلفها بكتان نظيف ونقفل الفك بحبل عشان الميت شكله يبقى محترم. بس صاحبنا ده الرجل المجهول إيه؟ لا، ده اتعمل فيها عمايل سودة. الأشعة أثبتت إن المحنطين ما عملوهوش كأميل، دول عملوه كجيفة. سابوا مخه جوه وسابوا معدته وأمعاءه قلبه جوه عشان تتعفن وتاكل في جسمه من جوه، وكأنهم قاصدين إن ريحته تبقى نتنة وإن جسمه ما يكملش رحلة الخلود. مفيش فتحة تحنيط، مفيش زيت مقدس، مفيش حتى تنظيف للجثة. ده مش تحنيط، ده تغليف لجريمة قتل. وعشان تعرف الجريمة دي وصل مداها لفين، انزل حالا اخبط اللايك المتين واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد من مشرحة التاريخ. وتعال نكمل. السؤال اللي هيجننك دلوقتي، طب ليه بقه مفتوح كده؟ هو كان بيغني أوبرا؟ الإجابة طبياً مرعبة أكتر من الخيال. ده حاجة اسمها التيبس الرمي. الإنسان لما بيموت في حالة رعب أو ألم رهيب عضلاته بتتخشب على الوضع اللي مات عليه. الراجل ده مات وهو بيصرخ من الألم وعضلات فكه اتشنجت وفتحت، والمحنطين بخبث وبقصد ما رضيوش يربطوا فكه زي باقي المومياوات، سابوه ينشف على الوضع ده عشان يفضل يصرخ في وش أي حد يشوفه اليوم القيامة. طب مات إزاي؟ إيه اللي يخلي واحد يصرخ كده؟ الأشعة المقطعية جابت النهية، لقت علامات ضغط عنيف جدا حوالين رقبته، ولقت إن القفص الصدري بتاعه منفوخ ومتمدد لأقصى درجة. ده معناه حاجة واحدة بس في الطب الفرعي، إن الراجل ده مات مخنوق أو مشنوق. حاول ياخد نفسه، الهواء اتحبس في صدره، الحبل ضغط على رقبته، الألم كان لا يحتمل، صرخ الصرخة الأخيرة ومات. مات وهو مربوط من إيديه ورجليه، لأننا لقينا آثار الحبال على العظم. يعني مات ذليل مقهور ومقتول واتدفن بعاره. مين بقى المغضوب عليه ده؟ وليه عملوا فيه كده؟ ده اللي التاريخ كان مخبيه لحد ما البردية القضائية اتفكت واتقرت. عشان نحل اللغز ده ونعرف مين المواطن التعيس اللي اتعمل فيه كل البدعة دي، لازم نركب آلة الزمن ونرجع بظهرنا 3000 سنة لورا، تحديداً لسنة 1155 قبل الميلاد، لقصر الملك العظيم رمسيس الثالث، آخر الفراعنة المحاربين العظام في الدولة الحديثة. رمسيس الثالث ده كان وحش، راجل عسكري من الطراز الأول، هزم شعوب البحر وحمى مصر من غزوات كانت ممكن تمحيها من على الخريطة. يعني راجل ما بيتغلبش في ساحة المعركة. بس مشكلته الحقيقية ما كانتش على الحدود ولا مع الأعداء اللي بره، مشكلته كانت جوه غرفة نومه. الملك كان عنده زوجة اسمها تي. الست دي ما كانتش الملكة الرئيسية، كانت زوجة ثانوية، بس كانت طموحة زيادة على اللزوم، أو نقدر نقول شريرة بمقاييس ديزني. تي كانت شايفة إن ابنها الأمير بنت أور اللي هو صاحبنا الموميا الصارخة أحق بالعرش من الولي العهد الشرعي اللي هيبقى رمسيس الرابع. وبدل ما ترضى بالأمر الواقع والقانون الملكي، قررت تعمل أخطر وأكبر وأقذر مؤامرة في تاريخ مصر القديمة كله، اللي المؤرخين سموها مؤامرة الحريم. انت متخيل الاسم؟ الموضوع ما كانش مجرد اتنين بيتخانقوا على ورث، لا، دي كانت شبكة تجسس وخيانة عظمى جوه القصر الملكي. الملكة تي ما كانتش بتلعب لوحدها، دي جندت نساء القصر عشان يهربوا رسائل للخارج، وجندت رئيس الخدم ورئيس الخزانة
وحتى قادة في الجيش ومسؤولين كبار وعادتهم بمناصب لما ابنها يمسك الحكم. والمصيبة الأكبر عزيزي المشاهد إن البرديات القضائية، بردية تورين، بتقول لنا إنهم استعانوا بسحرة. أيوة زي ما سمعت، شغل هاري بوتر بس على فرعوني. المتآمرين سرقوا كتاب سحر من مكتبة الملك الخاصة وعملوا تماثيل شمع على شكل الحراس بتوع الملك، وقعدوا يقروا عليها تعويذ عشان يشلوا حلكة الحراس ويدخلوا القتلة غرفة النوم من غير مقاومة. انت متخيل التفكير الإجرامي وصل لفين؟ وقبل ما أقولك ليلة الدم دي حصل فيها إيه وإيه اللي كشف المستور، انزل بسرعة اشترك في القناة وفعل الجرس عشان الجريمة لسه هتسخن. ساعة الصفر كانت في عيد القبط، والملك وسط الاحتفالات والزيطة في مدينته هابو في الأقصر، الخونة هجموا عليه. لسنين طويلة جدا علماء الآثار والمؤرخين كانوا بيقروا البرديات ومحتارين هل المؤامرة نجحت ولا فشلت، لأن البرديات ما بتقولش صراحة إن الملك مات مقتول، بتقول لقد صعد الإله للسماء، صيغة محترمة كده للموت. لحد ما قررنا نجيب مومية الملك رمسيس الثالث نفسه اللي هو أبو الموميا الصارخة، وحطيناها تحت نفس جهاز الأشعة المقطعية في 2012. والمفاجأة كانت مرعبة وغيرت كتب التاريخ. تحت اللفائف اللي حوالين رقبة الملك، الجهاز كشف جرح قطعي عميق ووحشي. الملك اتذبح يا مؤمن. القاتل استخدم سكينة حامية جدا وقطع رقبته من الوريد للوريد، قطع القصبة الهوائية والمريء والأوعية الدموية الرئيسية، ومات في ثواني. ومش بس كده، الأشعة بينت إن صباع رجله الكبير مقطوع بآل حد تانية، بلطة غالبا، وده معناه إنه تعرض لهجوم من كذا شخص بأسلحة مختلفة في نفس اللحظة. الخونة نجحوا وقتلوا الملك العظيم غدر في بيته. بس في حاجة واحدة تي وابنها بنت أور ما عملوش حسابها في خطتهم العبقرية دي، إن الولي العهد رمسيس الرابع كان أذكى وأسرع وأقوى منهم. قبل ما بنت أور يلحق يقعد على العرش وقبل ما يعلنوا خبر وفاة الملك للشعب، رمسيس الرابع سيطر على الجيش وقبض على كل المتآمرين واحد واحد، وسيطر على الحكم بإيد من حديد. وهنا اتحولت القصة من انقلاب ناجح لمحكمة عسكرية ما فيهاش ذرة رحمة. ووقف الأمير بنت أور المتهم الأول قدام جثة أبوه اللي ذبحوه وقدام أخوه الملك الجديد عشان يسمع الحكم اللي خلى صرخته تفضل محفورة على وشه 3000 سنة، وخلاه عبرة لأي حد يفكر يخون فرعون مصر. وصلنا دلوقتي للمحطة الثالثة، محكمة الموت. عزيزي المشاهد، احنا مش قدام محاكمة عادية فيها محامي ودفاع ويا سيادة القاضي، احنا قدام تطهير عرقي. احنا قدام محاكمة وثقتها بردية تورين القضائية بالتفصيل الممل، ودي تعتبر أقدم وأخطر وثيقة قانونية في التاريخ كله. الملك الجديد رمسيس الرابع كان دمه بيغلي، أبوه اتذبح غدر والبلد كانت هتروح في داهية، فقرر إنه ما يعملش محاكمة، هو قرر يعمل حفلة إعدام. البردية بتقول لنا إن المحكمة دي كان فيها 12 قاضي، واتقسمت المتهمين لدرجات. الصف الأول من المتهمين اللي هم الخدم والسحرة والستات اللي شاركوا في التخطيط دول اتفرموا. الأحكام كانت بتتراوح بين الحرق أحياء عشان يتحرموا من الجسد والآخرة، وبين الخازوق قدام بوابة المدينة عشان يبقوا عبرة، وبين قطع الأنف والودن للمشاركين الصغيرين. بس السؤال المهم، الأمير بن تاور ابن الملك والدم الملكي بيجري في عروقه، هنعمل فيه إيه؟ القانون المصري القديم كان بيمنع لمس الدم الملكي أو إعدام أمير علناً زي المجرمين العاديين، دي فيها إهانة للذات الملكية المقدسة. وهنا القضاة طلعوا بحكم شيطاني جداً، حكم سادي جداً، حكم مكتوب في البردية بجملة واحدة تخلي جسمك يقشعر: لقد ترك في مكانه وهو أخذ حياته بيده. يعني إيه اللغز ده؟ يعني انتحار إجباري أو موت بالإكراه. تخيل السيناريو المرعب، خدوا الأمير دنتاور وحبسوه في غرفة ضلمة لوحده، ورموا له حبل أو سم وقالوا له خلص على نفسك، إحنا مش هنوسخ إيدينا بدمك، أنت اللي خنت وأنت اللي هتنهي حياتك. تخيل الرعب النفسي، إنك تبقى قاعد في زنزانة عارف إنك ميت ومطلوب منك تكون أنت الجلاد بتاع نفسك. والأشارة المقطعية اللي عملناها في النقطة اللي فاتت بتأكد الكلام ده. علامات الخنق والحبل بتقول إنه يا إما شنق نفسه يا إما حد ساعده إنه يتخنق بالعافية وهو بيقاوم وبيصرخ. بس استنى، الموت الجسدي ده كان الجزء السهل من العقاب، دي كانت المقبلات. الطبق الرئيسي في العقاب كان اللعنة الروحية أو اللي بنسميه محو الذاكرة، دامنيتيو ميموريا.
في مصر القديمة الاسم الرن هو أهم حاجة للإنسان. لو اسمك مكتوب روحك هتفضل عايشة والناس هتفتكرك، لو اسمك اتمسح انت بتختفي من الوجود وما بتدخلش الجنة والآلهة ما بتعرفكش. وعشان كده في كل السجلات وفي كل البرديات وفي التابوت نفسه اسم بنتاور الحقيقي اتشال تماما. المؤرخين سموه في المحاضر بنتاور، وده مش اسمه الحقيقي، ده اسم معناه الذي يحمل اسم غيره، يعني حتى الاسم ده شتيمة. وعلى التابوت سابوا المكان فاضي، وكأنهم بيقولوا هنا يرقد لا أحد، هنا يرقد نكرة. عشان كده علماء الآثار لما لقوه سموه الرجل المجهول لأنه ملوش هوية. انت متخيل حجم الانتقام؟ رمسيس الرابع ما كانش عايز يقتل أخوه بس، ده كان عايز يمحيه من ذاكرة الكون، كان عايز يقتله في الدنيا ويقتله في التاريخ ويقتله في الآخرة. وهو ده السبب اللي خلى الموميا دي رغم إنها ملكية تدفن بالشكل المهين والمرهب اللي هنتكلم عنه في النقطة اللي جاية. شكل يقولك اللي دفنوه كانوا بيكرهوه كره العمى. وصلنا دلوقتي للنقطة الرابعة، ودي النقطة اللي بتوريك إن الفراعنة لما كانوا بيغلوا من حد انتقامهم ما كانش بيقف عند لحظة خروج الروح، لا، انتقامهم كان بيكمل لما بعد الموت، للأبدية نفسها. النقطة دي عنوانها اللعنة الأبدية وجلد الخروف النجس. عزيزي المشاهد، انت ممكن تكون فاكر إن الموت شنقا هو ده العقاب، بس بالنسبة للمصري القديم الموت ده مجرد بوابة. الرعب الحقيقي هو انت رايح فين بعد البوابة دي. وعشان يضمنوا ان بنتاور يروح الجحيم حرفيا عملوا في جثته بدع تخالف كل القوانين الدينية المقدسة عندهم. أول وأخطر حاجة عملوها واللي خلت العلماء يصرخوا لما فتحوا التابوت جلد الخروف. المومياء دي ما كانتش ملفوفة في الكتان الأبيض الناصع زي باقي الملوك. الكتان عند الفراعنة هو رمز الطهارة، نبات طالع من الأرض، هو ده الزي الرسمي لدخول الجنة ومقابلة الإله أوزيريس. لكن الصوف والجلد دي نجاسة. المصري القديم كان بيعتبر صوف الحيوانات وجلدها دنس وممنوع منعا باتا يدخل بيه أي معبد. فإنك تجيب أمير وتلف جثته في جلد خروف مدبوغ لونه غامق وملمسه خشن وريحته وحشة، ده مش مجرد كفن رخيص، دي رسالة موجهة لآلهة العالم الآخر. كأنهم بيكتبوا على جبهته هذا الرجل نجس، هذا الرجل ملعون، لا تفتحوا له أبواب الرحمة. انت متخيل الجبروت؟ هم مش بس قتلوه، دول لغوا تأشيرة دخوله للجنة. وتاني مصيبة عملوها في التجهيز هي الاحتقار الجسدي. زي ما قلنا هم ما فتحوش بطنه، سابوا أعضائه الداخلية المعدة والكبد والأمعاء جوه جسمه. طب ده معناه إيه طبياً؟ معناه إن الجسم ده هيعفن بسرعة جداً. المحنطين كانوا عارفين كويس قوي هم بيعملوا إيه. هم ما كانوش عايزين يحافظوا عليه جميل زي أبو رمسيس الثالث، هم كانوا عايزينه يتحول لكتلة لحم مجففة ونتنة. عشان كده رشوا عليه جير حي مادة كوكع عشان ينشفوا جلده بسرعة، وسابوه ينشف في الهواء من غير زيوت ولا روائح عطرية، عشان لما يبعث في الحياة التانية حسب معتقدهم يبعث وهو مشوه ومؤلم وريحته قذرة، فيفضل منبوذ وسط الأرواح للأبد. ونيجي بقى للكريزة اللي فوق تورتة العذاب دي، الفك المفتوح. أي موميا محترمة المحنط بيربط الفك بتاعها بحبل كتان عشان يضمن إن البق يتقفل والوش يبان هادي ومبتسم ابتسامة الخلود. بس مع بنت أور هم سابوا الطبيعة تاخد مجراها. الراجل مات بيصرخ، عضلاته اتشنجت، فك وقع لتحت. المحنطين بصوا عليه وقالوا سيبوه كده، سيبوه يصرخ. هم كانوا قاصدين إن شكله يفضل مرعب، قاصدين إن أي حد يفتح التابوت ده بعد 100 سنة أو 3000 سنة يشوف الرعب متجسد، قاصدين إن روحه تفضل محبوسة في صرخة ألم ما بتنتهيش. وهنا يجي السؤال اللي هيجننك، طب لما هم بيكرهوه قوي كده وبيعتبروه نجس، ليه دفنوه أصلا؟ وليه دفنوه وسط الملوك في خبيئة الدير البحري؟ ما كانوا رموه للكلاب وخلاص. الإجابة هنا بتوريكي قد إيه الفراعنة دول كانوا معقدين وبيمشوا بالقانون. بنتاور في الآخر هو أمير، دمه ملكي، والدم الملكي مقدس، ما ينفعش يترمي في الزبالة أو يتاكل من الحيوانات، لأن ده هيجيب لعنة على مصر كلها، فكان لازم يدفنوه. بس هم عملوا معاه حركة خبيثة جدا، دفنوه وسط الملوك بس مش منهم. حطوه في تابوت خشب أرز، خشب غالي كان بتاع واحد تاني، ومسحوا اسمه عليه ورموه وسط مومياوات أجداده العظماء. ليه؟ عشان يبقى عبرة، عشان يبقى مسجون في سجن ذهبي
موجود مع الملوك في نفس الأوضة، بس ممنوع يتكلم معاهم وممنوع ياكل معاهم وممنوع يدخل جنتهم. عقاب نفسي أبدي إنه يفضل شايف النعيم اللي ضيعه بخيانته، بس عمره ما يطوله. هو ده يا صديقي الجحيم الفرعوني اللي خلى المومياء دي تفضل تصرخ في وشنا لحد النهاردة. وصلنا لآخر محطة في الرحلة المرعبة دي، المحطة اللي العلم فيها حط الكلمة الأخيرة وقفل ملف القضية اللي فضلت مفتوحة 3000 سنة. النقطة دي عنوانها الحمض النووي وفشل محاولة النسيان. لحد سنة 2012 كل الكلام اللي قلته لك ده كان مجرد نظريات. عندنا بردية بتقول فيه مؤامرة، وعندنا موميا شكلها يخوف، بس مين يضمن لنا إن الموميا الصارخة دي هي نفسها الأمير بنتاور؟ مش يمكن ده واحد تاني مخنوق، مش يمكن ده هيتي ولا أجنبي عشان كده لفينه في جلد خروف. هنا تتدخل العلم الحديث عشان يقطع الشك باليقين. الدكتور زاهي حواس وفريق ضخم من العلماء المصريين عملوا أضخم مشروع دراسة للمومياوات الملكية، وخدوا عينات DNA أو حمض نووي من الموميا الصارخة ومن موميا رمسيس الثالث، والنتيجة كانت تطابق مذهل. التحليل أثبت بما لا يدع مجال للشك إن الموميا الصارخة دي هي ابن الملك رمسيس الثالث البيولوجي، بيشتركوا في نفس الكروموسوم الذكري الواي كروموسوم، يعني ده دمه ومن صلبه. وده كان الدليل القاطع اللي ركب كل قطع البازل جنب بعضها. أمير ابن ملك ميت مخنوق بتحنط بقرف وملفوف بجلد نجز. مفيش حد في التاريخ ينطبق عليه المواصفات دي غير الخاين بنتاور. وهنا عزيزي المشاهد بنقف قدام أكبر سخرية قدرية في التاريخ. رمسيس الرابع الملك العقبه كان هدفه الأساسي من كل البهدلة دي إيه؟ كان هدفه محو الذاكرة، إنه يخلي بنتاور نكرة، يخليه مجهول، يخليه عبرة منسية محدش يعرف اسمه ولا قصته، وعشان كده شالوا اسمه وسموه الرجل المجهول بس تفتكر الخطة نجحت؟ الإجابة هي لأ، وبشكل مدوي. الموميا الصالحة دي النهاردة هي واحدة من أشهر المومياوات في العالم كله. ملايين السياح بيروحوا متحف الحضارة في الفسطاط وبيقفوا مذهولين قدام الصرخة دي، يمكن أكتر ما بيقفوا قدام مومية رمسيس الرابع نفسه. اللعنة اللي عملوها عشان يمسحوه هي نفسها اللي خلدته. الرعب اللي رسموه على وشه هو اللي خلى صورته تلف العالم في القرن ال21. محو الذاكرة فشل، وإحنا النهاردة بعد 3000 سنة لسه بنحكي قصة خيانته وقصة عقابه. التاريخ يا صديقي ما بيعرفش يخبي أسرار للأبد، حتى لو لفوها في جلد خروف ودفنوها في بطن الجبل. الصرخة كانت عالية قوي لدرجة إن صداها وصل لنا النهاردة. وفي الآخر بنتاور دفع الثمن، دفع حياته ودفع شرفه ودفع خلوده عشان كرسي ما قعدش عليه ولا دقيقة واحدة. قصة الموميا الصارخة دي بتعلمنا درس قاسي جدا، إن الخيانة ممكن تكون طريق مختصر للسلطة، بس هي طريق سريع للجحنم، وإن اللي بيحفر حفرة لأبوه بيدفن فيها بجلد خروف. الموميا دي هتفضل قاعدة في المتحف بقها مفتوح في صرخة صامتة بتحذر أي حد يفكر إن الغاية تبرر الوسيلة. لو القصة دي رعبتك أو خلتك تفكر في التاريخ بشكل مختلف، ما تنساش تضرب اللايك المتين وتشترك في القناة وتفعل الجرس، لأن لسه عندنا ملفات تانية كتير في دولاب التاريخ محدش فتحها. وقولنا في الكومنتات تفتكر العقاب ده كان مستحق ولا الفراعنة أفواروا شوية في الانتقام؟ استنونا الحلقة الجاية في لغز جديد وجريمة جديدة من قلب الماضي. تصبحوا على خير، مش متأكد. سلام. تخيل تصحى الصبح تلاقي شريان الكوكب قناة السويس اتسدت فجأة بسفينة فولاذية عملاقة، وحركة التجارة في العالم كله اتشلت. بعدها بيومين قطرين يدخلوا في بعض في الصعيد والدم يغرق شريط السكة الحديد. وفي نفس الأسبوع عمارة سكنية ضخمة في القاهرة تنهار على اللي فيها. 3 كوارث مرعبة ضربوا مصر ورا بعض في أقل من 7 أيام. المنطق بيقول دي صدفة قاسية، بس العالم كله وقتها ساب المنطق ومسك في منشط واحد رعب الكوكب: لعنة الفراعنة نزلت على مصر. في مارس 2021 مصر قررت تنقل 22 مومياء ملكية، والقرار ده فتح أبواب الجحيم. كوباية قهوتك وركز معايا، عشان اللي هحكيهولك النهاردة كابوس حقيقي احنا عشناه وشفناه بعينينا من كام سنة بس. القصة بتبدأ في هدوء تام جوه قاعات المتحف المصري العتيق في ميدان التحرير.
الملوك العظام نايمين في التوابيت الإزاز بتاعتهم بقالهم أكتر من 100 سنة في استقرار وصمت محدش بيقطعه غير همسات السياح. فجأة مصر بتاخد قرار تاريخي وسيادي ضخم جدا. الملوك دول لازم يسيبوا التحرير ويتنقلوا لبيتهم الأخير والأكثر تطوراً، المتحف القومي للحضارة المصرية. والمتحف ده مش مبني في أي حتة والسلام، ده مبني في قلب مدينة الفسطاط، أول وأعظم عاصمة إسلامية لمصر، واللي كانت بتشهد مشروع تطوير تاريخي جبار عشان ترجع أمجادها كمنارة للحضارة وتضم أعظم ملوك الأرض في قلبها. الخطة كانت كالتالي: هننقل 22 مومياء ملكية، 18 فرعون مقاتل و4 ملكات. انت هنا مش بتنقل شوية تماثيل حجر ولا حتت آثار عادية، انت بتنقل أجساد حقيقية لملوك كانوا في يوم من الأيام بيعتبروا نفسهم أنصاف آلهة وبيحكموا العالم القديم. متخيل الأسماء اللي بتتحرك؟ رمسيس الثاني العظيم اللي أرعب الحيثيين، تحتمس الثالث إمبراطور الحرب اللي ما اتهزمش في معركة، حتشبسوت الملكة الحديدية، وسقنين رع اللي مات متقطع بالفؤوس في ساحة المعركة. أجساد لسه محتفظة بملامحها، بشعرها، بتكشيرة وشوشها اللي بتبصلك من ورا الإزاز كأنهم لسه عايشين. في العقيدة الفرعونية القديمة، حجر الأساس لأي مقبرة هو السكينة الأبدية. الكهنة زمان ما كانوش بيدفنوا الملك ويمشوا، دول كانوا بيقروا تعاويذ سودة ومرعبة عشان مفيش مخلوق يتجرأ ويمد إيده على جسد الملك أو يزعجه في نومته. ليه؟ لأن الجسد ده هو الخيط الوحيد اللي بيربط الروح بالعالم بتاعنا، ولو الجسد ده اتهان أو اتحرك من مكانه، الروح بتغضب غضب بيحرق الأخضر واليابس. فتخيل بقى إنك مش بتزعج ملك واحد، انت بتصحي 22 قوة حاكمة جبارة في نفس اللحظة، بتشيلهم من سرايرهم وتحطهم في كبسولات نيتروجين وتركبهم عربيات نقل وتمشيهم في شوارع الأسفلت وسط دوشة العربيات. قبل ما ندخل في الكوارث اللي شلت مصر والعالم، خلينا نوقف الزمن ثواني ونفهم هو إيه الرعب ده أصلاً. إيه هي لعنة الفراعنة اللي خلت مجرد نقل حتة موميا من مكان لمكان يقلب الدنيا بالشكل ده؟ بص يا سيدي، إحنا اتربينا على إن لعنة الفراعنة دي مجرد هبد أفلام أو شوية خيال عشان يبيعوا تذاكر سينما. بس اللي ما تعرفوش إن اللعنة دي نصوص حقيقية ومكتوبة بالحرف على جدران المقابر السفلية. تخيل معايا إنك عالم آثار بتكسر باب مقبرة مقفول بقاله 3000 سنة وتلاقي يافطة حجر محفور عليها بالهيروغليفي جملة تقشعر البدن: سيضرب الموت بجناحيه السمين كل من يزعج سلام الملك. دي مش تحية ترحيب يا بطل، ده وعد صريح بالهلاك. الفراعنة ما كانوش بيهزروا في حوار الموت ده خالص. بالنسبة لهم الحياة الأبدية متوقفة على حاجة واحدة بس، إن الجثة تفضل سليمة ومكانها ما يتغيرش. الروح أو الكا زي ما بيسموها بتخرج وتلف في العالم السفلي، ولازم لما ترجع تلاقي الجسد في مكانه عشان تتعرف عليه. لو الجسد ده اتسرق أو اتهان أو حتى اتحرك من مكانه، الروح بتدخل في حالة من الغضب الأعمى وبتتحول لكيان انتقامي مرعب بيطارد أي حد لمس الجثة أو شارك في نقلها. الكهنة كانوا بيقفلوا المقابر دي بتعويذ سحر أسود، وأحياناً بيحطوا سموم وبكتيريا قاتلة عشان اللي ما يموتش بالسحر يموت بالمرض. نرجع بقى لمارس 2021 في المتحف المصري بالتحرير. العمال وخبراء الترميم بدأوا يفتحوا الفترينات الإزاز عشان يجهزوا ال 22 ملك للرحلة. الجو جوه القاعة كأنه مقبض بطريقة ما تتوصفش. انت واقف وش الوش قدام رمسيس الثاني وتحتمس، بتلمس الكتان اللي ملفوفين بيه من آلاف السنين. الأكسجين في القاعة كأنه قل، والسكوت بقى تقيل على الودن. كل عامل بيمد إيده عشان يرفع موميا كان حاسس إن في عيون خفية بتبصله من الضلمة بتتوعده. حالة من الشد العصبي والتوتر النفسي سيطرت على كل المنظمين للحدث ده. مفيش حد كان قادر يتجاهل الأساطير اللي بتتردد، خصوصاً لما تفتكر إن فتح مقبرة توت عنخ آمون لوحدها قتلت أكتر من 20 شخص في ظروف غامضة، والكهرباء قطعت على القاهرة كلها يومها. فما بالك بقى إنك مش بتفتح مقبرة ملك شاب عيان، انت بتشيل 22 فرعون جبار من مكانهم وبتحطهم في صناديق عشان تمشيهم في الشارع. مجرد ما الموميا الأولى اترفعت من مكانها واتحطت في كبسولة النيتروجين، كأن في ساعة رملة اتقلبت والعد التنازلي للكارثة بدأ. تعويذة الموت اللي نايمة بقالها آلاف السنين اتفعلت، والملوك قرروا إنهم مش هيمشوا من التحرير بهدوء. قرروا إنهم قبل ما يروحوا قصرهم الجديد في الفسطاط لازم يفردوا عضلاتهم ويخلوا الكوكب كله يدفع ثمن الإزعاج ده. وفي خلال أيام بسيطة جدا الضربة الأولى نزلت، وما كانتش ضربة عادية.
دي كانت ضربة خنقت شريان العالم كله. بص يا سيدي، احنا دلوقتي في أواخر شهر مارس 2021. الكاميرات كلها متوجهة على ميدان التحرير، والعمال شغالين ليل نهار بينقلوا الملوك لصناديقهم الجديدة. في نفس اللحظة دي، وتحديداً يوم 23 مارس قبل الموكب بأيام بسيطة، الكوكب كله بيصحى على خبر تحسه طالع من فيلم خيال علمي كابوسي. قناة السويس، أهم وأخطر شريان مائي للتجارة في العالم، اتقفلت بالضبة والمفتاح. إزاي؟ ومين اللي يقدر يقفل قناة السويس؟ تخيل معايا، وحش من الفولاذ الخالص، سفينة عملاقة اسمها ايفر جيفن، وزنها بيعدي 250,000 طن، وطولها 400 متر، يعني أطول من برج إيفل نفسه لو نيمته على الأرض. السفينة دي ماشية في أمان الله، وفجأة ومن غير أي عطل فني مبرر أو سبب منطقي يقنع أي قبطان في العالم، السفينة بتلف وتدخل بالعرض في القناة، ومقدمتها بتغرس في الرمل، والملاحة بتتشل تماماً. الخبراء وقتها قالوا إن السبب عاصفة ترابية ورياح شديدة، بس بصرف النظر عن التفسير العلمي، آلاف السفن بتعدي في أسوأ الظروف الجوية وما بيحصلش حاجة بالبشاعة دي. الموقف كان مرعب، السفينة غرزت بطريقة هندسية مستحيلة، كأن في إيد خفية عملاقة طلعت من قاع القناة، مسكت الوحش الفولاذي ده من النص ولفته بالعافية عشان يسد الممر المائي بالملي. صورة الحفار الصغير الغلبان اللي بيحاول يشيل الرمل من تحت مقدمة السفينة العملاقة بقت أيقونة لمدى عجز البشر قدام الكارثة دي. خسائر كوكب الأرض كانت بتتقدر بحوالي 400 مليون دولار في الساعة الواحدة. أسعار البترول بدأت تتهز، مصانع في أوروبا وقفت لأن المواد الخام مش واصلة، طوابير من السفن المرعوبة واقفة في البحر الأحمر والبحر المتوسط مش عارفة تروح فين. العالم كله كان بيختنق. وهنا بقى، وسط الخسائر والتحليلات الاقتصادية، السوشيال ميديا بدأت تلقط الخيط المرعب. التوقيت مستحيل يكون صدفة، انت بتبدأ تحرك مومياوات الملوك الفراعنة وتزعجهم في نومهم، فتيجي الضربة الأولى في أكتر حتة توجع مصر وتوجع العالم كله. كأن ملوك العالم القديم بيبعتوا رسالة صريحة ومخيفة لكل إنسان على وجه الأرض: بتحركونا من مكاننا؟ طب قسماً بعظمتنا مفيش حاجة هتتحرك على الكوكب ده طول ما احنا غضبانين. الناس بدأت تترعب بجد، والهاشتاجات بدأت تملى تويتر: سيبوا الملوك في حالهم، رجعوا المومياوات مكانها قبل ما الكوكب يتدمر. الكل كان فاكر إن دي ذروة الكارثة، وإن مفيش أسوأ من كده ممكن يحصل، بس اللي ما تعرفوش إن الفراعنة ما كانوش لسه سخنوا أصلاً، والضربة التانية كانت في الطريق. والمرة دي ما كانتش مجرد خسائر فلوس، المرة دي كان فيها دم. بص يا بطل، العالم كله كان لسه حاطط ايده على قلبه وبيتابع كارثة السفينة ايفر جيفن اللي قافلة المية وخانقة كوكب الأرض. الناس كانت فاكرة إن دي أقصى حاجة ممكن اللعنة تعملها، مجرد خسائر اقتصادية وتعطيل مصالح. بس اللي محدش كان عامل حسابه إن غضب الملوك لما بيقوم ما بيكتفيش بالحديد والفلوس، غضبهم كان عطشان للدم. تخيل معايا المشهد ده، احنا دلوقتي يوم 26 مارس 2021، يعني بعد كارثة السفينة ب3 أيام بالظبط، وقبل موكب المومياوات بكام يوم. يوم جمعة عادي جدا، شمس دافية، والناس في الصعيد الجواني راكبة القطر، اللي رايح شغله واللي راجع لبيته وعياله. هدوء تام، وصوت عجل القطر على القضبان هو الحاجة الوحيدة اللي مسموعة. فجأة ومن غير أي إنذار، كابوس بيشق سكاكين الصعيد. قطر الركاب كان واقف على الخط في سوهاج، وفي لحظة قطر تاني جاي من وراه بأقصى سرعة ما بيقفش، وبيدخل فيه بمنتهى العنف والوحشية. متخيل يعني ايه كتلتين حديد وزنهم آلاف الأطنان يخبطوا في بعض بسرعة مرعبة؟ صوت الانفجار المعدني هز المنطقة كلها، عربيات القطر اتعجنت في بعضها كأنها علب صفيح فاضية، واللي طار في الهوا واللي اتقلب على جنبه بره القضبان. تراب كثيف غطى المكان، ولما التراب ده هدي ظهر المشهد اللي خلى قلوب المصريين تنزف. صريخ ودم مغرق الحديد، ناس بتدور على أهليها وسط الركام، وعربيات إسعاف بتسابق الزمن عشان تلحق اللي فاضل فيهم الروح. كارثة بكل المقاييس خلت مصر كلها تلبس أسود في لحظة. وهنا بقى الصدمة اللي شلت تفكير الناس ما كانتش بس في الحادثة نفسها، الصدمة كانت في الربط الزمني والمكاني. الناس بدأت تفكر: اشمعنى الصعيد؟ اشمعنى الكارثة الدموية دي تحصل في قلب الصعيد الجواني، الأرض اللي خرج منها الفراعنة واللي مدفون فيها أجداد الملوك ال22 اللي احنا بنجهز عشان ننقلهم؟ كأن ملوك العالم القديم بيضربوا الأرض بتاعتهم بغضب وبيرجوا مصر كلها رج عشان يوصلوا رسالة مرعبة:
انتوا بتلعبوا في عداد عمركم، وإزعاجنا تمنه أرواح ودماء. في اللحظة دي السوشيال ميديا اتحولت لساحة رعب حقيقية. هاشتاج لعنة الفراعنة ما بقاش مجرد نكتة ولا ترند بيضحك، ده بقى كابوس الناس بتتكلم عنه برعشة. بوستات بتنتشر كالنار في الهشيم بتربط بين قرار نقل المومياوات وبين السفينة اللي قفلت البحر والقطرين اللي اتعجنوا في بعض على البر. الناس بدأت تنزل صور رمسيس الثاني وتحتمس وتكتب عليها تعويذة الموت الشهيرة: سيضرب الموت بجناحيه السامين كل من يزعج سلام الملك. الرعب النفسي وصل لدرجة إن في ناس كانت بتطالب الحكومة تلغي الموكب فوراً وترجع المومياوات مكانها في التحرير أو تدفنهم في وادي الملوك تاني. الرأي العام كان بيغلي والكل كان بيقول كفاية كده، اللعنة دي لو كملت هتاكلنا كلنا. بس تفتكر اللعنة اكتفت بكده؟ تفتكر بعد ما قفلت البحر وعجنت الحديد على البر هتهدى؟ يا عزيزي الفراعنة كانوا لسه بيسخنوا، لأن بعد الحادثة دي بساعات الكارثة التالتة كانت بتجهز عشان تنزل على رؤوس الناس في قلب العاصمة نفسها. والموت كان بيستعد يضرب في نص الليل، والمرة دي مش في مية ولا على شريط قطر، المرة دي الأرض نفسها كانت هتبلع الناس وهم نايمين. بص يا سيدي، خليني أحطك في الصورة النفسية للمصريين في اللحظة دي. احنا دلوقتي في يوم 27 مارس 2021. البلد كلها قاعدة قدام شاشات التلفزيون، الأعصاب منهارة. نص الشاشة جايب الكراكات الغلبانة اللي بتحاول تحفر تحت السفينة العملاقة في القناة، والنص التاني جايب winch بيرفع حتت الحديد المعجونة عشان يطلع جثث ضحايا قطارين سوهاج. حالة من الحزن والصدمة كبسة على نفس الناس كلها. الدماغ البشرية خلاص جابت آخرها في استيعاب الكوارث، والكل بيقول يا رب استر، أكيد مفيش مصيبة تانية ممكن تحصل في نفس الأسبوع. بس زي ما اتفقنا، غضب ملوك العالم القديم ما بيعرفش الرحمة، واللعنة قررت إنها تقرب المسافات وتضرب المرة دي في قلب العاصمة نفسها، المكان اللي نايمين فيه واللي بيتم التجهيز لنقلهم منه. تخيل معايا المشهد ده، الساعة 3 الفجر، القاهرة نايمة، الشوارع هادية جدا، وتحديدا في منطقة جسر السويس، منطقة سكنية زحمة، عمارات لازقة في بعضها، وناس غلابة نايمين في سرايرهم بعد يوم شقة طويل، حاسين بالأمان التام وسط حيطان بيوتهم. فجأة وفي عز السكون المرعب ده، صوت طقطقة خفيفة في الأساسات. ثواني معدودة والصوت ده بيتحول لزئير وحش طالع من تحت الأرض. زلزال مكتوم بيهز الشارع كله. عمارة سكنية ضخمة مكونة من 10 أدوار بتنهار بالكامل على اللي فيها في غمضة عين. مشهد كابوسي بكل المقاييس. جبل من الأسمنت والحديد المسلح نزل كبس على أرواح الناس وهي نايمة. سحابة تراب رمادية ضخمة غطت المنطقة كلها، ولما التراب بدأ ينقشع ما كانش فيه عمارة أصلاً، مجرد كومة ركام مرعبة وأصوات أنين واستغاثات مكتومة طالعة من تحت أطنان الخرسانة في الضلمة. فرع الإنقاذ كانت بتسابق الزمن، بيحفروا بضوافرهم عشان يطلعوا طفل عايش أو أب حاضن عياله تحت السقف اللي وقع عليهم. ريحة الموت بقت فايحة في شوارع العاصمة، وهنا بقى الخوف اتحول ليقين مرعب. انت متخيل التسلسل؟ المية اتقطفت بالسفينة، الأرض اتعجنت بالقطارين، ودلوقتي البيوت نفسها بتقع على دماغ أصحابها في القاهرة. 3 كوارث في 3 أماكن مختلفة، بحر وسكة حديد وعمران، وكل ده في أقل من أسبوع واحد، وقبل أيام معدودة من موعد تحريك 22 مومياء. الرسالة بقت واضحة وبتصرخ في وش الكل كأنها مكتوبة بالدم في السماء. ملوك الفراعنة مش بيهزروا، اللعنة قفلت الدايرة وبتقرب من المركز. بدأت من الأطراف في قناة السويس والصعيد، ودلوقتي الكارثة بقت في القاهرة، نفس المحافظة اللي فيها المتحف المصري بالتحرير ومتحف الحضارة بالفسطاط. كأن الفراعنة بيقولوا إحنا نقدر نهد العاصمة دي على دماغكم حجر حجر لو فكرتوا تفتحوا توابتنا وتخرجونا منها. الرعب اللي مسك قلوب الناس في اللحظة دي ما يتوصفش. الناس بقت بتبص لبعض في الشارع بخوف، اللي ساكن في دور عالي بقى خايف ينام، واللي مسافر لغى سفره، محدش بقى حاسس بالأمان في أي حتة. كأن تعويذة الموت اللي اتكتبت من آلاف السنين، سيضرب الموت بجناحيه السامين، بقت حقيقة مادية بتطوف فوق سماء مصر، ومستنية تضرب الضربة الرابعة في أي لحظة. السوشيال ميديا في الوقت ده ما بقتش مجرد ترند، دي اتحولت لسرداء عزا كبير ومنصة رعب عالمية
لدرجة إن القنوات الأجنبية نفسها سابت كل الأخبار وبدأت تتكلم عن لعنة الفراعنة اللي بتدمر مصر. بص يا سيدي، تخيل معايا شكل كوكب الأرض وشاشات الموبايلات في اللحظة دي. إحنا وصلنا لنقطة اللا عودة. 3 كوارث من العيار التقيل في 3 أماكن مختلفة، بر وبحر وعمران، وكل ده في كام يوم. الدماغ البشرية مهما كانت عقلانية لما بتتحط تحت ضغط الكوارث المتتالية دي بتفصل منطق تماماً وبتسلم لمخاوفها القديمة. في أقل من 24 ساعة السوشيال ميديا في مصر والعالم اتحولت لسرادق عزا مفتوح ومحكمة غيبية بتحاكم النوايا. هاشتاج لعنة الفراعنة وهاشتاج موكب المومياوات ركب الترند الأول عالمياً على تويتر. ما بقاش مجرد كوميكس وهزار مصريين زي العادة، الموضوع قلب بجد ورعب نفسي حقيقي. بوستات بتنتشر كالنار في الهشيم، ناس بتجمع صور السفينة الغرزانة والقطرين المعجونين والعمارة المنهارة ويحطوا جنبهم صورة رمسيس الثاني وتحتمس ويكتبوا تحتها ببنط عريض: نحن لا نوقظ الملوك، نحن نوقظ غضبهم. الرعب ما بقاش محلي يا بطل، ده عدى الحدود والمحيطات. الصحف العالمية اللي وزنها تقيل زي ذا صن وديلي ميل البريطانية ووكالات أنباء أمريكية سابوا السياسة والاقتصاد ونزلوا بمنشتات بالبنط العريض تصدمك. هل توقظ مصر لعنة الفراعنة القديمة؟ سلسلة كوارث تضرب مصر قبل موكب المومياوات الذهبي؟ تخيل إن قنوات أجنبية بدأت تستضيف خبراء في الماورائيات عشان يحللوا هل فعلا تحريك 22 مومياء يقدر يخلق طاقة سلبية أو مجال كهرومغناطيسي مدمر بالشكل ده؟ العالم كله كان بيبص لمصر مش كدولة بتعمل احتفال، لأ، كدولة بتفتح بوابة الجحيم. حالة الهستيريا وصلت لدرجة إن في ناس على السوشيال ميديا بدأت تعمل حملات ومناشدات رسمية للحكومة: أبوس إيديكم، إلغوا الموكب، سيبوا الملوك مكانهم، إحنا مش ناقصين كوارث، رجعوهم التحرير واقفلوا عليهم بالضبة والمفتاح قبل ما نيزك ينزل يخلص علينا كلنا. الخوف كان بيعصر قلوب الناس حرفياً، وكل ما يقرب يوم 3 إبريل يوم الموكب الناس بتحس إن ده عد تنازلي لنهاية العالم. وهنا كان لازم العلم يتدخل ويضرب فرامل لكل الجنون ده. الدولة ما بتهزرش، والحدث ده متخطط ليه بقاله سنين ومصروف عليه ملايين، ومستحيل شوية هاشتاجات توقفه. فجأة شاشات التلفزيون كلها استدعت تقاليل علماء الآثار في العالم، وعلى رأسهم طبعاً الدكتور زاهي حواس. حواس طلع في كل البرامج التلفزيونية بانفعاله المعروف يزعق ويقول: يا جماعة مفيش حاجة في العلم اسمها لعنة فراعنة، دي خرافات، المومياوات دي احنا نقلناها قبل كده كذا مرة وعملنا أشعة مقطعية لرمسيس الثاني وما حصلش حاجة. السفينة غرزت عشان سوء إدارة أو رياح، والقطر حادثة إهمال، والعمارة مقاول نصاب. إيه جاب رمسيس الثاني لده كله؟ الفراعنة ما كانوش صحراء بيغرقوا سفن تعادل وزن أهرامات. كلام عقلاني ومنطقي جدا صح، بس تفتكر الناس صدقت؟ لما الرعب بيسكن العقل المنطق بيبقى عامل زي اللي بيكلم نفسه في صحراء. الناس كانت بتسمع كلام الدكاترة من هنا وتدخل تكتب على الفيسبوك: يا دكتور انت عالم على راسنا، بس الملوك دول ما بيتفهموش واللعنة دي حقيقية واحنا اللي هندفع الثمن. المواجهة بقت شرسة بين دولة مصممة تكمل في طريقها وتعمل أعظم موكب في التاريخ وتثبت للعالم إنها أقوى من أي خرافة، وبين ملايين بشر قاعدين حاطين إيدهم على قلبهم بيعدوا الساعات والدقايق ليوم 3 إبريل ومستنيين يشوفوا لما عجل العربيات اللي شايلة المومياوات يتحرك في الأسفلت، هل السماء هتمطر نار ولا الملوك هترضى عن قصرهم الجديد في الفسطاط؟ بص يا سيدي، احنا دلوقتي وصلنا ليوم الحسم 3 إبريل 2021. الشمس غابت عن القاهرة، والشوارع اللي طول عمرها زحمة ومليانة دوشة وكلاكسات فجأة بقت فاضية تماماً. صمت رهيب ومقبض مسيطر على العاصمة كلها. العالم كله مش بس مصر قاعد قدام الشاشات حاطط إيده على قلبه ومستني اللحظة اللي أبواب المتحف المصري في التحرير تتفتح فيها وعجل العربيات يلمس الأسفلت. هل السماء هتمطر نار؟ هل الأرض هتنشق وتبلع الموكب؟ ولا الكابوس ده هيعدي على خير؟ اللحظة دي ما كانتش مجرد احتفال، دي كانت أشبه بطقس سحري قديم بيتعمل على مرأى ومسمع من كوكب الأرض كله. فجأة المزيكا بتبدأ، ومش أي مزيكا، دي ألحان جنائزية فرعونية مرعبة ومهيبة بتخترق العظم، وترانيم لإيزيس بتتردد بصوت يخلي جسمك يقشعر، وكأن أرواح الكهنة نفسهم رجعوا يغنوا لملوكهم. بتبدأ العربيات تخرج من بوابة المتحف، بس دي مش عربيات نقل عادية،
دي متصممة على شكل عجلات حربية ذهبية بتلمع في الضلمة، وكل عربية مكتوب عليها اسم الملك اللي شايلاه. جوه العربيات دي المومياوات نايمة في كبسولات نيتروجين متطورة جدا، متعلقة على مساعدين هيدروليك عشان تمتص أي مطب أو هزة في الشارع، كأن الملوك طايرين في الهواء مش ماشيين على الأرض. تخيل المشهد البصري معايا، إضاءة ليزر بتشق السماء، نار طالعة من المسلات، و22 فرعون بيتحركوا في طابور مهيب بيشق شوارع القاهرة النايمة في طريقهم لمشروع الفسطاط العظيم ومتحف الحضارة. كل متر العربيات دي بتمشيه الناس ورا الشاشات كانت بتكتم نفسها، اللي مستني زلزال واللي مستني نيزك. بس اللي حصل كان عكس كل توقعات الكابوس. الموكب كان بيمشي بانسيابية مستحيلة، كأن في حرس غفي من العالم الآخر فاتح الطريق ومأمنه. الغريب والمدهش بقى إن قبل الموكب ده بكام يوم بس، تحديداً يوم 29 مارس، السفينة العملاقة إيفر جيفن اللي كانت سد قناة السويس فجأة اتحركت وعامت، والملاحة رجعت طبيعية. كأن الفراعنة بعد ما فرضوا عضلاتهم ووروا العالم كله غضبهم وقوتهم، قرروا يرفعوا إيديهم عن الكوكب ويقولوا خلاص الرسالة وصلت، تقدروا تفتحوا المية بتاعتكم وتكملوا حياتكم. أخيراً الموكب بيوصل بسلام لقلب الفسطاط، أبواب المتحف الحضارة بتتفتح والمدافع بتضرب 21 طلقة تحية لأسياد العالم القديم، ورئيس الجمهورية بنفسه واقف بيستقبلهم واحد واحد كأنهم ملوك أحياء مش مجرد أجساد من آلاف السنين. اللعنة اتكسرت، الملوك رضيوا عن قصرهم الجديد، والسكينة رجعت نامت في عيونهم وعيون المصريين، وكوكب الأرض أخد نفسه أخيراً بعد أسبوع من الرعب الخالص. وبكده يا بطل نكون قفلنا ملف موكب المومياوات، الأسبوع اللي مصر والعالم كله ناموا فيه على كوابيس وصحيوا فيه على كوارث محفورة في الذاكرة. أسبوع بيعلمنا إن مهما تقدمنا في العلم والتكنولوجيا، ومهما عملنا مشاريع عملاقة ومتاحف متطورة، هتفضل جوانا حتة بتخاف من المجهول، حتة بتصدق إن القدماء دول كان معاهم سر إحنا لسه لحد النهاردة مش قادرين نفهمه. الملوك دلوقتي نايمين في سلام جوه متحف الحضارة بالفسطاط، بيستقبلوا زوارهم كل يوم، بس الحكاية لسه سايبة علامة استفهام كبيرة بتلعب في دماغنا. لو حلقة النهاردة خطفتك وحبست أنفاسك، اخبط اللايك المتين واشترك في القناة عشان لسه الجراب فيه حكايات ترعب أكتر من دي، وشير الفيديو لأصحابك اللي كانوا مرعوبين وقت الموكب. وسؤالي ليك انت بقى في التعليقات وبكل أمانة، تفتكر اللي حصل في الأسبوع ده من غرق السفينة وحوادث القطارات وانهيار العمارات